اهلا وسهلا، اهلا وسهلا. مرفت حكت لي كثير عنك، مبين عليك شاب مرتب. والله يا عمي مرفت بعزها كثير، بيعلم الله شو بحبها وبحترمها هالمخلوقة. منور منور، ليش مغلب حالك وجايب اكياس هدايا يا عمي؟ لا يا عم سلامة كيفتك ولا شيء، شوية فحم وشوية باذنجان، خذوا بتحبوا تتسلوا تبزروا شوي. أنا هذا الباذنجان عمي باكلهوش إلا بس الكشري عشان جوا أبيض بوكلش، ومعاي تنكة سولار بالسيارة، إذا بتحبوا بنزلها تاكلوا لكم شوية بيض مع سولار. هذا الولد مبين طاقك، هذا بهلول، أنت متأكدة إنه هذا طبيعي؟ بابا بجنن، هي ماله؟ مين بجنن؟ يحرق عريجه كأنه بجنن. أحلى داركو. هلا وسهلا، هلا وسهلا. هلا يا عم، هلا والله. وسهلا، هاتي لنا كاسة مي نشرب، طق ريقنا طق. لا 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 تجيبيش مي، أنا بشربش مي بيضة عمي، أنا بجيبوا لي مي خاصة سوداء، هذه بتيجي خصوصي تنتولالات. مش شوبان يا عمي؟ مولع. طب اشلح البالطو يا زلمة. بس استنى فيك تحكي لي. مولع يا بي، كيف؟ واللي تحته كمان اسود بس عشان مربط. بديش افرجيك، شوف. لا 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 بديش اشوف، كله اسود. انا بشوف له option اسود باسود. ادخل ادخل في الموضوع خلص. بس انا هون برن، هذا صاحبي ابراهيم الاسود. ابراهيم، لا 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 cancel it. كان بيقول لي في حفلة لشادي الاسود، بحبش اروح انا، الكراسي بتكون كلها سود واغانيه كلها اسود. شادي الاسود؟ ايوه. بغني؟ بغني شادي اسود. انا بعرف شادي جميل، بعرف وديع الصافي، دبكه، يا الله شو بموت في شيء اسمه دبكه انا. بتحب الدبكه؟ بموت فيها. اعطيني لحظة بس. يا الله يا اولاد، رجعتوني لايام فلسطين والبيارات والحصيده. يا الله يا سطيف، شو بحب ترجع فلسطين يا سطيف. ترجع شو يا اخوي؟ فلسطين. احا، الله لا يوفقك، خليها عندك مرمية للابد. الله ينتقم منك. شربتني زيت سيارات عشان اقنعك اني بحب اللون الاسود. اذا حابين تضلوا ترجعوا فلسطين خليكم، انا جاسوس. ولك منين جايبتي هذا؟ منين؟